السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي لمسة إيمي. اليوم جبت لكم هذه المضلة الرائعة فقط بحبابيط وبالملعقة. إن شاء الله تشاهدوا معي الفيديو للأخير حتى تتعرفوا على الوصفة وطريقة التحضير. وقبل ما نبدأ نصلي كامل على نبينا محمد عليه أفضل صلاة وسلام. نحتاج إلى 5 ملاعق كبار فرينة. هنا فقط لبنات الفرينة أنا قلت لكم 5 ملاعق كبار، ولكن إذا أنتم فيما بعد شفتوا أنه الخليط يحتاج المزيد تقدروا تزيدوا، لأنه مثل ما تعرفوا كل واحدة والفرينة اللي تستخدمها. 3 ملاعق كبيرة ونصف ملعقة كاكاو بني، مغرفة صغيرة بكربونات الصوديوم، رشة ملح طبعا، 9 ملاعق كبار سكر حبيبات، بيضة واحدة، كاس حليب دافئ، هنا الكاس قيسه 240 مليلتر، 9 ملاعق كبيرة زيت، ملعقة صغيرة فاني. والآن نقوم بوضع المواد الجافة كامل مع بعض، يعني الفرينة هنا، فيما بعد أضفت الكاكاو، وفيما بعد أضفت بيكربونات الصوديوم، رشة الملح، وننخل الكل مع بعض بهذا الشكل. يعني المواد الجافة كاملة ننخلها حتى نتخلص من كامل الحبيبات اللي تكون فيها بهذا الشكل. بعد ما ننخلها كاملة نقوم بإضافة السكر حبيبات، يعني السكر العادي، ونحرك كامل المكونات الجافة مع بعض. يعني نبقى نحرك حتى تندمج كامل المكونات الجافة مع بعض وتصبح لي خليط واحد. في هذه المرحلة نتوقف عن التحريك. هذه هي النتيجة اللي لازم نتحصلوا عليها بهذا الشكل. فيما بعد في إناء أو ريسيبيون نحط البيضة، نضيف عليها كاس الحليب. قلت لكم قيس الكاس 240 مليلتر والحليب يكون دافئ، ونزيدوا الزيت دفعة واحدة، يعني كامل المكونات السائلة نضيفوها دفعة واحدة تماما مثل ما عملنا مع المكونات الجافة. لهنا زدت الفاني ونخلط جيدا. لهنا إذا ما عندكمش البطر تقدروا تستخدموا الخلاط اليدوي، ولكن لازمكم تخلطوا بشكل جيد حتى تندمج كامل المكونات ويصبح هذه المكونات السائلة خليط واحد مثل ما قاعدين تشاهدوا الآن. في هذه المرحلة نبدأ بإضافة المكونات الجافة اللي سبقنا وخلطناها، نضيفوها كامل دفعة واحدة على الخليط السائل، نضيفوها كاملة دفعة واحدة بهذا الشكل. لما نضيفها كاملة دفعة واحدة نبداو نخلطو. لهنا أنا راح نستخدم البطر، ولكن مثل ما قلت لكم إذا حبيتوا تستخدموا الخلاط اليدوي أنتم أحرار، تقدروا تستخدموه. المهم انكم تخلطوا جيدا حتى تندمج كامل المكونات، يعني المكونات السائلة اللي خلطناها تندمج بشكل جيد مع المكونات الجافة اللي سبقنا وحضرناها بهذا الشكل نخلطه. وهنا البنات مثل ما قلت لكم سابقا، اذا حسيتوا انه 5 ملاعق كبار فرينة اللي تكون مملوءة جيدا ما كفتكمش، يعني ما الخليط ما جاكمش بالقوام المطلوب، تقدروا تزيدوا الفرينة، لا يوجد اي اشكال. تزيدوا الفرينة حتى تتحصلوا على القوام المطلوب. ومثل ما تعرفوا القوام المطلوب يعني لما تهزوا بالملعقة او بالفوي وتعملوا خطوط على سطح الخليط تتشكل لكم هذيك الخطوط. لهنا تتأكدوا انه هذا هو القوام المطلوب اللي لازم تتحصلوا عليه. والآن أنا لهنا حضرت البلاط لي كب كيك أو لي مادلين، حطيت فيها الكيسات ونفرغ الخليط على الكيسات هذوك اللي حطيتهم. الخليط لازمكم تفرغوه، ما تكملوش، يعني ما تعبوش الكيسات للأخير، فقط 3/4 حتى تخلوا مكان للمادلين انها تطلع لكم.
وهذه هي النتيجة اللي تتحصلوا عليها. شوفوا كيف ما جات الطالعة روعة. هذا لأني تحصلت على القوام المطلوب اللي قلت لكم إنكم لما تعملوا خطوط على السطح ترسم لكم هذيك الخطوط. في الفرن ما تهبطش كي تعملوا هذيك المرحلة. أنا لهنا زينتها فقط بالقليل من جوز الهند في الأعلى. لهنا راح نقسم لكم حبة حتى تشوفوا القوام. سمحوا لي البنات على الإضاءة لأني كنت نصور في الليل، يعني ماشي باينة مليح، ولكن تقدروا تتعرفوا على القوام. شوفوا كيف ما أنا لما نقسمها تتقسم معايا بكل سهولة، جاية خفيفة وهشيشة روعة. إن شاء الله البنات تجربوا هذه الوصفة وتنال إعجابكم، وتكتبوا لي في التعليقات أيضا إنها عجبتكم. والآن نقول لكم إلى اللقاء، نتلاقاو الفيديو القادم إن شاء الله.